لسه عم بيهربوا. هاي عم بصور. يما على اللي فيه صوري روان. يما نصوري نحن. انا ما عندي وسع. طب معقول لهلا ما وصلوا؟ هاي هم هلا اجوا. النار عم تسحب لتحت. لك انا شميت الريحة من اول. هلا لسه اجى الاسعاف، شايفه؟ هاي بيهربوا. شوف عم بيطلعوا الباصات. كيف هيك صار؟ يا ربي بس ما يكون في حدا من جوا. شوف شو بيا ما يصعب النار ومن كيف النار. يا رب خليني أفك شعري عشان الشمس. حطيت بابونج انا. الله يلعن ابوهم السيارات اللي ما بيعرفوا الدفاع المدني يمشي صح. بكون نمتي فوق او كذا. خليكي على تحت. ما بدهم يدخلوا. لا ما طف والله عم تطلع لفوق. انت عارفه شو هذا؟ هذا الهناجر اللي فوق مثل المباني القديمه، مش حجر، هناجر يعني زي هلا كمان لازم يروحوا مستودع الاسلحه. مين قال مستودع اسلحه؟ في مستودع. مش اسلحه. بلا ما مستودعات. هاي اجى الاسعاف. عم بيطفوا على فكرة. عم بيطفوا، أنا حسيت عم بيطفوا. من وين بيطفوا؟ طفوا من فوق، من عند الجامع. لأنه بطلت في نار، صارت دخنة هلا تطلع. شوفي اللي هناك. طلع الناس، طلع الناس. هو خشب وكل شيء مو عرفت شو السبب؟ لسه ما الحجب. روحوا طفوا، روحوا طفوا. انت هون. تليفون جينا. ما بتشوفي حواليكي. اسمعي لسه عم بطفوا اعتدال. هي النار شايفه. شايفين هدول بيطفوا قاعدين بيشيلوا الاشياء ممكن تنحرق.